واش دار لكم وقف لكم في أوه، راسكم. ذاك الراجل. بصح نقول لك نسرين و هيا غيروا منه ذاك الراجل، غير لك انا من السعيد هذاك. يا وإلا حكمتو راني لا الحاج الاخضر، وإلا ما حكمتوش راني نقصر. وين يروح السعيد؟ يطور طور دور دور دار السعيد وتجي يا اخي تعاود تدخل للدار. هاني قاعد لك هنا مسمار جحا. خير هاني يا لا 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 الشيخ. اهلا الحاج. واش راك الشيخ مصطفى؟ لاباس. بخير، واش راهي لاباس. صحتك؟ لاباس؟ لاباس. واش راك تا؟ الحمد لله. يا سيدي. لاباس. خير ما جابك، واش راك؟ لاباس والله الحمد لله. يا الله شرفتنا زيارة كبيرة كي جينا الشيخ الإمام، روعة وبركة وخير. الله فيك. فرحتني في نهار اليوم الشيخ مصطفى. بارك الله يعطيك فيك. الخير. نعم الله خويا. والله غير الحاجة غير حشمت باش يا نجيك حشمت. وما يعني حاشم وجيت نعرفك ومنا جاني السعيد هذاك الجامع وشفتو يتردد على الجامع يجي يصلي. الله يبارك. ورانا طلب معنا إعانة، دا إعانة قالنا باش نصلح شوية ندير شوية تاع موالين الخير هكا وندير كذا. ورانا عطينا له الإعانة. هذه هي الحاجة، والله غير حشمت باش واش راح نجيك. يخدم لكم؟ واش يدير لكم؟ زعما يجيب لنا مكبر صوت ويخدم لنا شوية في الجامع، شوية في الارض وشوية كذا وشوية صبيغه وشوية زواق، وراه ملي داها ما بانش وحشمت انا باش نجي. لا اله الا الله نعرف. محمد رسول الله. سما راه سما دار لكم كيما تاع الزواج. راه اليوم راه نهار مش مليح الحاج مصطفى، والله ما هو مليح. السعيد راه يبهدلني. قد هدا لكم الامانة هذه؟ قد عطيت لكم؟ عطيت 25 مليون هكا. يا لطيف، 25 بسم الله حاجة الرحمن كبيرة. الرحيم. مبلغ ولمينا له. يعني ما لقاو وين يروح للمسجد دركا. وغلق لنا التليفون، عيطوا له ما يرد. يا هو ما يردش، ما يردش الحاج. والله اسمح لي الشيخ مصطفى، والله غير اسمح لي. لا اله الا الله محمد رسول الله. المسجد تاعنا باهي ولازم يعني لحقت لهذه الدرجة، يعني هذا الناس يلحقوا. والله يعني انا راني خلاص، راني راح نذوب، راح نذوب كي قدامك كي شفتك. اسمح لي يا شيخ الامام، واش نقول لخويا انا؟ هذه ديرها عليا انا نحكم بارك الله اليوم. فيك. والله بارك الله فيك. استغفر الله. يعني قبل المغرب ولا بعد المغرب نجيبو مكتف، نجيبو لك للتراويح ويجيب الامانة يحطها وباه يتقدم لي للجامع. اسمح لي يا شيخ مصطفى، والله انا وجهي راه حشم خلاص. يعني مالفين نتلاقاو ودعينا برك الشيخ. ان شاء الله دعوة خير ان شاء الله. واش ندعي لك ان واش شاء الله نقول لك؟ بربي. ملي لحقت البيت ربي الله ما يسقم. بقى ما بقى والو يا الحاج. خلاص. يا كون نشوفوا واش راهم يجونا للجامعة. شوف. يا حوادث. لا اله الا الله. عجب تعجب. إذا هذا ال phénomène هذا تاع الناس قاعدة وتنهب وتنصب على الناس. الله يعني يجعل خير، الله يجعل خير الحاج. الله يجعل خير. هذه هي الحاج، والله لا حشمتو. معليش، ما شنو تحشمش. تحتمت الجماعة قالوا لي تحتمت لازم يا أخي، تحصل روحك والله. تحتمت شوف عليا راه شوف مبلغ هذه كبير. راهي خلاص، انا راني هنا. الله يعيشك خويا. هيا صحة روح وبقى بالسلامة. اسمح لنا الحاج، اسمح لنا الحاج. بالسلامة، روح بالسلامة، روح بالسلامة. حشومة بارك الله. حشومة، حشومة كبيرة، حشومة كبيرة. دار لي تبهدل وجه الشر يا السعيد يا خويا. ان شاء الله تضربك ال car الكبيرة تاع 42 places يا ربي، ان شاء الله تخبطك تروح direct ما تزيدش تشوفك يا ربي العالمين. والله كاش semi dérapé في الزيت يدخل فيك. تقدمت للجامعة السعيدة ما لقيت وين تنصب تسرق في الجامعة. تعرف تبنتر انت او انا راح نهبل انايا. واش نسرق؟ يا بابا عبالك من الصباح اللي نستنى فيك. كنشوف يا بابا السعيد اللي يقول لك راه ça va pas. سعيد راه ça va pas. راه ça va يا وعمر راه يتبع فيه، راه يتبع فيه، وني خايفة كش ما تطرطق وتصرى عندي في الدار يا يا بابا. رايحة تطرطق. يا بابا عبالك باللي قال لك راه يدير escroquerie. يا ودي. راه يطرطق في العباد. نقول لك انا صبحت دايخ، جاني واحد وزاد جاني واحد اخر مانيش فاهم والو. زاد نقول لك حاجة والله يا وقدم للجامع. هذه كبيرة بابا. دروكا جا عندي الامام راني خلاص فشلان abattu. قال لي الامام عطالو 25 مليون، جا لهم السعيد حقا حقا نخدم لكم كذا ال parleur نبدل لكم، قال لهم ال peinture منا لموا مساكن رواحهم هذوك منين في الجامع. لا ضرب لهم على السرميه تاع الجامع، قال بسم الله وراهم يحوسوا عليه دوكا، وقال لك نعيطوا له ما كانش. ملي عاد يقدم لدار ربي ما بقى نقدم المسجد خلاص. ما بقاش يا بابا، راني خايفة على عمر ولا غاني خايفة لا، عليه. هو دائما حنا نخلصوا يا بابا، بصح نقول لك والله غير ديما يتبع فيه وعلى بالي بلي راح للهلاك يا معليش بابا. معليش خليني نطلع انا نركز، انا راني عقلي موش مليح. ربي يهديك يا سعيد. نسرين. واش يا لاله واش ربحتي؟ فهميني برك واش ربحتي كي راكي مصباح وانتي تنفخي فيه تنفخي. واش بعتك عمر؟ حابة ديريها بيني وبين سعيد وبيني وبين بابا. واش ربحتي يا لاله؟ حرام عليك على بالك. تسمى من قبيلة وانت واقفة لهيك توقبي، ما خفتيش على عمرك، ما خفتيش على عقوبتك قاعد يسكروا كيف العباد يجيب لك الهم، ما خفتيش يدوه يسلسلوه يدوه ب 10 سنين ولا 15 سنين. بصح ما خممتيش بلي راجلي مسكين يتبع فيه، ما خممتيش. مسكين ضحكتيني. راجلك ولا مسكين؟ انت واش كلفك؟ راكي معايا ولا راكي معاه؟ معاها. لا لا، déjà نقول لك حاجة، خطينا من الشبهات، كاش واحد يجي جايز يصورني ولا يقول لك راهي مع مرت l'escroc، روحي خطيني، روحي روحي روحي.